مساء الخير على كل متابعين قناة ميكانيك الصعيد. مبدئيا حابب اعرفكم تركاية بسيطة. في حد عنده مشكلة الدبرياج تجيل تجل الجبل، تجيل تجل الجبل. الاخ سيب دوس. ايه ظروف الدبرياج؟ ايه ظروفه؟ تجيل تجيل صعب جامد. العربية دي جاية من بلد بعيدة خالص، والمفروض كانت عند ميكانيكي. الميكانيكي غير الديسك والاسطوانة والبلية عشان خاطر العربية الدبرياج بتاعها يخف. الميكانيكي غير له طقم الدبرياج كامل. للأمانة الديسك ده يشتغل مفهوش أي مشاكل، ولا الريش بتاعته تجيلة. بالعكس الريشة لو ركزت معايا الريشة بتاخد وتدي، بتجاوب مش ناشفة. والبلية سليمة سليمة سليمة، تشتغل معايا 100 فل 14 بالكيلة بتاعتها. الاسطوانة لو ركزت في الاسطوانة نوعا ما هتلاقي الخطوط بتاعتها ابتدت تتاكل، لكن بأمانة الاسطوانة تشتغل. وبعيد عن كده ان الاسطوانة عمرها ما تسبب تجل. الاسطوانة تعمل مشكلة معايا في الدبرياج في عدم فصل الحركة، فآسف في السحب، سامحوني أنا آسف. ده مشكلة الاسطوانة تعمل مشكلة معايا في السحب، لكن فصل الحركة كله يتركز على الديسك والبليه. العربية بصيت فيها أنا لقيت العربية ملهاش دخل تجل الدبرياج بطقم الدبرياج تماما. التركاية فين هنا؟ التركاية في الفيديو ده. دوس سيب. التركاية هنا زي ما حضرتك شايف الصامولة. انا معايا المفروض صامولة ببومبيه او ببنز. صامولة لها بنز منها فيها طويلة، بيحمل على البنز الداخلي اللي معشق جوه الفرش، انما الصامولة دي محملة على الفرش نفسه. في دوسة الدبرياج هتلاقي الواير بيتني مع الدوسة، مفيش حركة ميكانيكية هنا زي الصليبة، فبالتالي هتلاقي عندك تجل جبل. هنا انا اضطريت اغير الواير عشان الصامولة اللي هي بالبومبي بتاعها بتيجي مع الواير الجديد حملت على البنز الداخلي، ما حملتش على الفرش. كده بتديني سهولة للفرش انه يشتغل بارتياحية، بمعنى انك انت لما بتشد الواير، لما بتدوس الواير بيسحب الفرش، وفي نفس الوقت فوق تحت شغال معايا 100%، ما بيزنكش في الفرش وما يتنيش الواير، والواير يشتغل اسهل من كده بكتير. البومبي اسهل من الصامولة بكتير، لان البومبي بيحمل على البنز الداخلي، ما بيحملش على الفرش من الخارج. تمام. يا رب تكون المعلومة وصلت مظبوط. لو انت جديد في القناة ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد.